Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ma chaîne pour une deuxième vidéo. الفيديو ديال اليوم غادي تكون على التعليم عن بعد أو l'enseignement à distance أو ما يسمى باللغة الإنجليزية distance learning. alors غادي نحاول في هذا الفيديو أنني نشرح لكم بشكل يعني مختصر شنو هو التعليم عن بعد وشنو الفرق بين التعليم عن بعد والتعليم الحضوري، شكون هما الأطراف اللي كتشارك في هذه العملية التعلمية ديال التعليم عن بعد، وشنو هما السلبيات والايجابيات ديال هذا التعليم انطلاقا من تجربتي الخاصه. فغادي نحاول في هذا الفيديو انني نشرح لكم هذا الشيء كامل، فكنتمنى انكم تفرجوا في توت لا فيديو وما تنساوش ديروا سبسكرايب et j'aime n'hésitez pas de j'aimer, j'adore les likes. alors on commence. كيف ما كتعرفوا ان بسبب انتشار الفيروس ديال كوفيد 19 فالحكومه المغربيه قررت ان يكون هناك توقف ديال الدراسه، وهذا التوقف يعني كان ابتداء من 16 مارس. فالحكومه مباشره بعد ذلك او الوزاره المعنيه بالامر وزاره التربيه والتعليم مباشره بعد ذلك يعني قاموا بواحد الحل استعجالي وهو التعليم عن بعد. هذا التعليم عن بعد اللي غادي يخول التلاميذ انهم يواكبوا الدروس ديالهم ويتابعوها انطلاقا من المنازل ديالهم. فالتعليم عن بعد او كيف ما سبق لي وقلت لونسينيمون ا ديستانس هو واحد النوع ديال التعليم اللي كيفصل بين التعليم بين المتعلم والمعلم، اي ان المتعلم والمعلم ما كيتواجدوش في نفس المكان. ف بالنسبه لهذا النوع ديال التعليم فهو ماشي وليد اللحظة، وإنما ظهر منذ أواخر السبعينات في عدة جامعات أمريكية وأوروبية، وتطور حاليا بفضل التطور التكنولوجي، بحيث أننا حاليا عندنا العديد من المواقع الإلكترونية والعديد من المنصات التعليمية اللي مختصة في هذا المجال. بالنسبة للتعليم عن بعد عندنا نوعين. النوع الأول وهو التعليم عن بعد المتزامن. متزامن يعني كنقصدوا به ان المتعلم والاستاذ ديالو كيتواجدوا في نفس الوقت، داكوغ. بحال مثلا في لي لايف فاش تيكون الاستاذ مثلا داير لايف وكيشرح فيه الدرس، او لا في لي جروب واتساب. هذا النوع الاول. النوع الثاني وهو ان كنسميوه التعليم عن بعد الغير متزامن، يعني ان الاستاذ كيسجل واحد الماده رقميه باغ اكزومبل اون فيديو وكيرسلها للتلاميذ ديالو، وهنا لا يشترط ان يكون الاستاذ والتلميذ في نفس التوقيت. هذه من جهه. بالنسبه للدروس الحضوريه او ما يسمى كلاسيكيا بلونسينيمون تراديسيونيل او تراديشنال ليرنين، فهنا يعني هذه باينه يعني مفهومه انطلاقا من الاسم ديالها حضوريه، يعني يشترط فيها الحضور داخل قاعات الدرس، داخل الحجرات، اي ان الاستاذ والتلميذ ديالو خاصهم يكونوا متواجدين داخل نفس المكان وفي نفس الوقت، وهو التعليم المعروف عالميا واللي يعني كاين في جميع الدول. هذا التعليم الحضوري هو كيمكن الاستاذ من مواكبه التلاميذ ديالو عن قرب بشكل يومي وبشكل افضل. فالتعليم الحضوري كيمكن كذلك الاستاذ من انه تكون عنده درايه شامله للمهارات وللقدرات المعرفيه والمهاريه والفنيه للتلاميذ، وتيكون يعني الاستاذ قريب لهم بشكل اكثر. بالنسبه للاطراف المشاركه في التعليم عن بعد في هذه العمليه التعلميه، كتستوجب صراحه تواجد مجموعه من الاطراف. اولهم المعلم او الاستاذ، ثانيا التلميذ، ثالثا الاباء واولياء التلاميذ. كيفاش؟ بالنسبه للاستاذ والتلميذ كاينه كذلك الوسيله المستعمله وهي سواء الحاسوب او الهاتف الذكي. اما بالنسبه لدور الاباء فالاباء كيلعبوا واحد الدور جد مهم خلال هذه المرحله، بحيث انهم كيلعبوا دور المراقب او المواكب ديال الابناء ديالهم اللي ولاو تلاميذ ديالهم ديال الابناء ديالهم خلال هذه الفتره، باش يتمكنوا من انجاح او للمساهمه في انجاح هذه العمليه. فهم يعني حاليا كيقوموا بواحد الدور جبار، اضافه الى الدور الكبير اللي كيلعبوه الاساتذه في انجاح هذه العمليه وتقديم الدروس بشكل افضل واستيعابها من طرف ابنائهم.
بالنسبه للسلبيات وايجابيات هذا التعليم عن بعد، بالنسبه لي انا وانطلاقا من تجربتي الشخصيه قدرت انني ندير واحد التحليل جد بسيط وناخذ يعني كيلكو بوين، يعني بعض النقط باش نلخص، يعني ما نجيش لا فيديو طويله، بعض النقط على السلبيات والايجابيات ديال التعليم عن بعد. بالنسبه للايجابيات غادي نبداو بالايجابيات بيان سور. بالنسبه للايجابيات استخلصت ان التلاميذ عن طريق التعليم عن بعد ولاو كيعتمدوا على انفسهم، يعني ولاو يستعملون ما يسمى بالتعليم الذاتي، ان التلميذ ما بقاش كيعتبر راسو مستهلك فقط، ان سامبل كونسوماتور اللي كيتسنى الاستاذ يجي باش يعطيه المعلومه واجده، لا، وانما ولا تيشارك فيها، ولا تيحس بانه راه فاعل حتى هو في هذيك الماده التعلميه، انه خاصو حتى هو يشارك، خاصو حتى هو ينجز بابحاث ويقلب هنا ويقلب هنا باش يجيب واحد المعلومه، ولا تيحس بالدور ديالو بفعاليه ديالو داخل هذيك العمليه التعلميه، وهذا شيء ايجابي جدا، بحيث اننا غادي يعني هذا الشيء اللي احنا كنطمحوا ليه منذ سنوات، ان التلميذ ما يبقاش مستهلك فقط وانما يولي فاعل في هذه العمليه التعلميه. وانا صراحه لاحظت هذه القضيه هذه من خلال هذه الفتره ديال الحجر الصحي والتعليم عن بعد. هذه الايجابيه من بين الايجابيات. الحاجه الثانيه اللي لاحظتها وهو ان التلاميذ ولاو عندهم واحد النوع من الحريه، حريه في التنقل، حريه في الجلوس، حريه في استعمال يعني وسائل التواصل الاجتماعي، يعني ولاو عندهم واحد الحريه خاصه، بحيث انه ولا مسؤول على نفسه، هو يخلق راسو هذاك الجو العام اللي غادي يقرا فيه. مثلا انا كرتاح مثلا في واحد لا شومبر ديالي، فانا غادي نمشي لهذيك لا شومبر وغادي نجلس وغادي نقرا. كنرتاح مثلا في واحد جهه معينه، في واحد الركن معين في البيت، فانا غادي نمشي نجلس تما وغادي نقرا، وكنحاول انني نوفر راسي هذيك الظروف المعينه واللي هي ملائمه جدا حسب كل شخص. فهنا التلميذ ما تيبقاش مرتبط بون شاز، ما كيبقاش مرتبط بطاوله، ما كيبقاش مرتبط بواحد المكان معين، وانما كتولي عنده حريه اختيار المكان، حريه التنقل، حريه الجلوس، وهذا الشيء هو ايجابي. الحاجه الثالثه وهي استعمال وسائل التواصل الاجتماعي واستعمال وسائل التكنولوجيا بشكل عام. يعني كيف ما كنعرفوا حنا ان هذا الجيل الجديد ما شاء الله عندهم واحد درايه كبيره بوسائل التواصل الاجتماعي وكذلك بوسائل التكنولوجيا. غير هو حاليا كنشوف انه هاد المعرفه وهاد المهارات وهاد القدرات المعرفيه والتكنولوجيا يعني وجهوها لما هو ايجابي، يعني ولاو كيستعملوها في انهم يبحثوا على المعلومه، في انهم يقراو، في انهم يقلبوا على الدروس، في انهم يعني يقلبوا على دي فيديو دابرونتيساج. هذا شيء جميل، عوض ما انهم يستغلوهم في اشياء سلبيه، فغيستغلوا هذيك المعارف التكنولوجيا ديالهم فما هو ايجابي بالنسبه لهم، وغادي يعاونهم في المسار الدراسي ديالهم. هذه من جهه. بالنسبه للسلبيات فصراحة أنا غنلخصهم في نقطتين، والنقطة الأولى بالنسبة لي أنا وهي نقطة سوداء، وكنتمنى أنها تتخذ بعين الاعتبار مستقبلا، وما تكونش هذه هي يعني النهاية ديال التعليم عن بعد، وإنما تكون فقط بداية، وتكون يعني تكون هناك مقترحات أخرى من أجل تطوير هذا التعليم عن بعد، هذا النظام. النقطة السلبية الأولى اللي غنهضر عليها وهي عدم تكافؤ الفرص للأسف الشديد. فكيف ما كنعرفوا فراه ماشي كاع التلاميذ كيستافدوا من الدروس عن بعد، باش نكونوا صريحين، يعني كاينه واحد الفئة ما كتستافدش بحكم الظروف الماديه ولا الظروف الاجتماعيه ولا الظروف الاسريه، ما كتستافدش من هاد الدروس عن بعد. كاين اللي ما عندوش تليفون، كاين اللي ما عندوش حاسوب، وكاين اللي ما عندوش انترنت، وكاين اللي ما يمكنش كل نهار يدير غوشارج باش يحضر للدروس. هادشي كلنا كنعرفوه، الله يحسن العوان. فهنا يعني هاد التعليم عن بعد صراحه ما كاينش تكافؤ الفرص بين التلاميذ. هذه نقطه غادي نرجع لها من بعد. هذه اولا. ثانيا النقطه الثانيه وهي ان كاين بعض الناس اللي ما متقبلينش هذه الفكره ديال التعليم عن بعد، و
كتجيهم غريبه ان الانسان غادي يقرا عن بعد، ما متقبلينهاش للاسف. وهذا الشيء راجع لاننا حنا اصلا ما كنستعملوش هذه التقنيات، ما كان واخا صراحه كنحاولوا اننا ندرجوا وسائل التكنولوجيا في الدروس ديالنا وهذا، ولكن راه ما باليد حيله، راه ما يمكنش ما يمكنش، لان بعض الاحيان الظروف لا تسمح. بالنسبه للمبدا ديال عدم تكافؤ الفرص بغيت نرجع ليه. يعني انا كنتوصل بمجموعه من الرسائل من عند التلاميذ ديالي اللي ما قدروش انهم للاسف يواكبوا معايا الدروس. فانا ديجا هضرت معهم، وديجا كاين شي وحدين هضرت مع الاباء ديالهم. فاحنا التلاميذ ما غاديش نقصيوهم نهائيا، لان عندهم الحق باش انهم حتى هما يستافدوا بحالهم بحال الزملاء ديالهم اللي استافدوا من الدروس عن بعد. حتى هما عندهم الحق انهم يواكبوا هذيك الدروس ويستافدوا منها. لذلك فهو ان شاء الله مباشره بعد يعني رفع الحجر الصحي والعوده الى المدارس، فاحنا انا بعدا شخصيا انا كنواعد التلاميذ ديالي باش انني غادي ان شاء الله نقدم لهم دروس دعم وتقويه، وغادي تكون برامج مسطره جدا باش حتى هما يستافدوا ويداركوا داكشي كامل اللي فاتهم، وكلهم على حد سواء، يعني بدون تمييز، وكلهم على حد سواء، كلهم غادي يستافدوا احتراما لمبدا تكافؤ الفرص. كاين اللي عندهم امتحانات اشهاديه، كاين اللي متبوعين ببكالوريا، كاين اللي متبوعين بجهويه، كاين اللي يعني فوالا بور لي 3 اني، بور لي 3 اني، بور لا بروميير اني ليسي et la deuxième année lycée pour les voilà بالنسبه للبكالوريا بالنسبه للبكالوريا. المهم دونك فوالا، فهاد التلاميذ كاملين غادي يستافدوا كلهم من الدروس فاش غادي نرجعوا ان شاء الله للمدارس، وغادي يكون دروس دعم ودروس تقويه ودروس تدارك ان شاء الله لهذه الفتره اللي كنا فيها في الحجر الصحي. المهم دونك بغيت غير نقول لكم باللي ان الدروس عن بعد فراها ما كتعوضش نهائيا الدروس الحضوريه، لان الدروس الحضوريه كيف ما جاء على لسان السي الوزير كتبقى يعني هي الاساس وهي الاهم. فهي الدروس عن بعد فقط باش التلاميذ يبقوا متبعين هذاك لو فيل ديال الدروس ويتمكنوا من المتابعه ومن الاستمراريه كذلك. فبغيت دونك فوالا، دونك ان شاء الله نرجعوا ابري لو 20 ماي ان شاء الله الى ترفيع الحجر الصحي ونرجعوا للمدارس ديالنا، وغادي يكون ان شاء الله واحد العمل جبار اللي غادي يقوموا به ان شاء الله الاساتذه وكذلك الاطر التربويه والاداريه عامه. دونك فوالا دونك لا فيديو ديالي سالات هنا. جيسبر بيان نعاود نشوفكم اون اوتر فوا بور ان اوتر سوجي. كنتمنى ان لا فيديو تكون عجباتكم وتفرجوا فيها كامله وديروا كيف ما قلت في الاول سبسكرايب تشير ولايك لايك لايك لايك. n'hésitez pas de liker parce que je suis débutante, je viens de commencer, donc je vous souhaite une très bonne soirée et à la prochaine fois. Au revoir.